اهلا بحضراتكم في قناة ديكور ورسم. النهاردة معانا طريقة تركيب الستيل بطريقة جديدة. اول حاجة بنجيب قلم فلوماستر زي ما حضراتكم شايفين، وبنبدأ ناخد الشكل اللي احنا هنعمله بحيث لما نيجي نلزق ما نتوهش في الجنب، نبقى متأكدين من الشكل اللي احنا هنعمله ومقتنعين بيه قبل ما نلزق الستيل، لان طبعا لو لزقنا الستيل بالسيليكون العظم الموضوع هيبقى صعب وهيبوظ لو فكناه. بنبدأ نشكل الجنب بالطريقة اللي احنا عايزينها. يعني انا هنا بشتغل طولي علشان الجنب اللي عندي مش عريض، فبشتغل بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. ببدأ اشوف بقى الشكل مناسب ازاي وبرجع ابص على الجنب تمام، ببدأ اجيب الستيل واشتغل بيه. بقيس الاول الستيل بتاعي وباخد علام بالظبط زي ما حضراتكم عشان ما اجي الزق يبقى مظبوط وماشي مع الحيطة. ده ستيل 3 سنتي العرض بتاعه. بنجيب السيليكون العظم زي ما حضراتكم شايفين وبنبدأ نمشي بيه طريقة زجزاج كده، بحيث اللي هو لما تيجي تلزق يفرش تحت الستيل كله. وطبعا ولا تزود قوي ولا تخليه قليل، بحيث لو زودت قوي هيطلع بره الستيل ويقرفك بعد كده في الشغل. بنبدأ نلزق الستيل بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. طبعا طول ما انت واخد المقاسات وقاصص بالطريقة الصح الموضوع بيبقى سهل بالنسبة لك، مش هتلاقي عقبة وانت بتلزق. وبتدوس كويس على الستيل بحيث اللي هو يوزع السيليكون تحت الستيل. وبنبدأ نلزق زي ما حضراتكم شايفين لحد ما يتثبت، واللزق ده طبعا بنشيله بعدين. بنبدأ نوزع التيب على الستيل كل مثلا 20 سنتي أو 25 سنتي، وبنبدأ نمشي بنفس الطريقة كده زي ما حضراتكم شايفين. بناخد المقاس وبالقلم في الماستر بنعلم، والمقص ده كويس جدا ومش غالي، يعني حوالي 70 جنيه بس ممتاز يعني زي ما حضراتكم شايفين كده. بنمشي نفس الطريقة، وأهم حاجة نمشي طبعا زجزاج بحيث يوزع السيليكون واحنا بنلزق. بنحطه في الأطرف زيادة شوية بحيث الأطرف تمسك وما تخلعش بعد كده. بنبدأ نمشي بنفس الطريقة، ندوس كويس على الستيل ونلزق زي ما حضراتكم شايفين كده. وفي البداية والنهاية بزود شوية عن الطبيعي زي ما حضراتكم شايفين، بحيث لما اجي ألزق يبقى الأطرف ماسكة نفسها أكتر. بنمشي بنفس الطريقة كده لحد ما نخلص الحائط بتاعنا كله. ولو قدرنا طبعا زي ما حضراتكم شايفين انا بحط الستيل تحت الستيل بحيث اللي يديله عزم وما يفلتش ويبقى اقوى. طبعا دي بتبقى حاجة كويسة جدا لو انت عرفت تدخل الستيل، وهو سهل جدا طريقتها زي ما حضراتكم شايفين كده. يعني انا بزق الستيل تحت العود بحيث اللي يديله اهو بالظبط كده، يديله متانة اكتر زي ما حضراتكم شايفين. طبعا انا لقيت عود هنا التيب بتاعه مش متغطي فبكمله عشان ما يتبهدلش. زي ما حضراتكم بحط تيب انا من عندي عشان لقيت في طرف كده باين مش متغطي، ولقيت قطعة بقى فيها عوجة شوية في العود، فدي حلها بجيب قطعة ستيل وبتنيها زي ما حضراتكم شايفين وبديلها عزم وضغط بحيث اللي يرجع يردها تاني. زي ما حضراتكم شايفين بقرص عليها كده وببدأ ألزق كويس جدا، فدي بتديها ضغطة. أي عوجة في الستيل دي حلها بتاخد قطعة ستيل وبتتنيها وبتبدأ تضغط عليها هترد تاني زي ما حضراتكم هتشوفوا. ببدأ أشيل التيب بتاعي، كل التيب اللي أنا حاطه طبعا بعد ما نشف الستيل لو اتساب طبعا يوم بيبقى أفضل زي ما حضراتكم شايفين. مسكت وردت تاني في الحيطة، ودي أفضل طريقة ممكن ترد بيها أي عوجة في الستيل. بعد كده بنبدأ نجيب المعجون ونبدأ نملى بحيث اللي احنا نعمله مدفون جوه الحيطة ما يبقاش خارجي. زي ما حضراتكم شايفين بنبدأ نملى جنب الستيل بحيث اللي احنا نسويه بالحيطة.
وطبعا مهم جدا اول سكينة دي تبقى معجونة جديدة، مينفعش نعمل معجونة ضعيفة. يعني دي اللي انا شغال بيها، دي معجونة اونشيلد سكيب، وفي طبعا اكريليك 900، يعني حاجة من الاتنين دول بتبقى قوية. وبعد كده في السكينة التانية اعمل اللي انت عايزه، بس اهم حاجة اول سكينة تبقى اعصابها شديد، بحيث اللي هي تملى جنب الستيل، وطبعا بعد كده ما يحصلش اي اضرار. بنبدأ نملى الستيل بتاعنا زي ما حضراتكم شايفين. بنبدأ نسويه يعتبر بالحيطة. عايز تسحب الجنب كله مفيش مشكلة، بس أنا شايف يعني الطريقة دي بتديني النتيجة اللي أنا عايزها، اللي أنا أسحب حوالين الستيل بس، يعني لأن كده كده الستيل بيبقى كام ملي، يعني مش ارتفاعه عالي قوي، فسكنتين بيظبطوه أو 3 بالكتير قوي. بنبدأ نملى زي ما حضراتكم شايفين حوالين الستيل، وبعد ما بنخلص طبعا بنسيب المعجون ينشف، وبعد ما نتأكد اللي هو نشف 100 هنبدأ نسحب السكينة التانية بتاعته زي ما حضراتكم شايفين. ودي طبعا حتى لو معجونة مش انشيلد او اكريليك 900 مش فارق، يعني دي معجونة دايتون انا بعملها عشان الصنفرة. طالما اسست حاجة قوية مش بتفرق معاه بعد كده، السكينة التانية حتى لو ضعيفة مش بتأثر على حاجة، وبتبقى خفيفة معاك في الصنفرة. بنبدأ نسحب زي ما حضراتكم شايفين، بنملى ونساوي، بحيث ان احنا نخلي الشكل بتاعنا مية واحدة. بنبدأ طبعا نظبط، واللي محتاج سكينة تالتة بنديله، بحيث ان احنا نساوي كله بالحائط بتاعنا. اهم حاجة طبعا في المعجون نظبط كويس، لاني بعد ما نيجي نعمل القطيفة عليه مش هيبقى في فرصة اللي احنا نلقط او لا، احنا نظبطه من دلوقتي حتى لو هنديله سكينة زيادة. زي ما حضراتكم شايفين انا رصيته 3 سكاكين، وببدأ بعد كده اجيب الصنفرة، صنفرة 180 خرتيت، وببدأ اصفي الجنب كله بحيث ما يبقاش فيه اي رايش ولا اي حاجة. زي ما حضراتكم شايفين ببدأ اصنفره كويس جدا جدا، والصنفرة طبعا دي اهم حاجة. وبعد ما اتأكد اللي انا صفيته تمام زي ما حضراتكم شايفين، بجيب بلاستيك مط 2 كيلو، وبجيب 2 رتل بلاستيك، وبعد كده ببدأ ادور اللون الجنزاري اللي انا عايزه. طبعا يعني الاتنين رتل عندي خدوا 5 علب اخضر، وعلبة ونص ازرق، وشوية جملي وشعرية اسود. بس طبعا انا ببدأ بالراحة زي ما حضراتكم شايفين، ببدأ احط الوان بسيطة الاول، وبعد كده بقلب. بس انا بقول لحضرتك الكمية اللي خدتها الاتنين رتل: 5 علبة اخضر، وعلبة ونص ازرق، وشوية جملي وشعرية اسود. زي ما حضراتكم شايفين اداني اللون دوت. لو انت حضرتك هتعمل رتل واحد هتحط نص الكمية. ببدأ اخد فرشة زي ما حضراتكم شايفين، طبعا بلاستيك مش بنخفه قوي، يعني لو حطينا نحط 5% مية بس، مش اكتر من كده. وببدأ بعد كده بالرولة الكبيرة بملى الجنب كويس جدا. يعني انا هنا اديته وش واحد عشان انا مخليه شحم، مش حاطط مية كتير، سطر زي ما حضرتك شايف كده. ببدأ امسه كويس، وبعد كده بنجيب القطيفة. بجيب 2 رتل قطيفة دي GLC، حضرتك اشتغل بالنوع اللي انت عايزه، بس دي ممتازة يعني. والالوان GLC برضه كويسة جدا. ببدأ على ال2 رتل احط علبتين اخضر، وربع علبة ازرق، وشعرية اسود.
انا بقول لحضرتك كمية، بس طبعا اي حد بيجي يدور لون لازم يبدأ بالراحة في الالوان شوية، حاجة حاجة لحد ما يوصل للون اللي هو عايزه. يعني مش بتجيب، يعني انا ما حطيتش العلبتين الاخضر مرة واحدة ولا شوية، لا بمشي بالراحة لحد ما اوصل للدرجة اللي انا عايزها. بس الاتنين ريت اللي خدوا 2 علبة اخضر وربع ازرق وشعرات اسود زي ما حضراتكم شايفين، وبيدينا لون ممتاز كأنه لون كمبيوتر. اللون ده في ناس كتير فاكرة اللي هو مش بيجي الا كمبيوتر، لا، اللون دوت زي ما حضرتك هتشوف دلوقتي ممكن تجيبه على ايدك بنفس الطريقة كده، وبيطلع ممتاز، يعني لون جنزيري ممتاز. بعد كده ببدأ امشي بنفس الطريقة. طبعا اتأكدت الحائط عندي نشف، ويفضل الأرضية تبقى أغمق درجة زي ما حضراتكم شايفين، عشان القطيفة بيبقى كاشف شوية فما ينفعش لون فاتح تحته، لازم تخليه أغمق درجة. وبنبدأ بالرولة الكبيرة ندي وش قطيفة. طبعا بردك القطيفة مش بنخف قوي، بحيث الوش اللي بنديه بيستر زي ما حضراتكم شايفين. وبنبدأ بعد كده هنقطع القطيفة. طبعا يفضل 2 يشتغلوا في القطيفة، ولو واحد مفيش مشكلة، بس يفضل يبقى 2 بحيث ان حد يرمي زي ما حضراتكم هتشوفوا كده، حد يرمي ويرمي يعني كويس جدا، وحد تاني بيقطع بالمالك. ولو واحد لوحده بردك ممكن يشتغلها، بس لو 2 اشتغلوا بنفس الطريقة دي مستحيل تعمل لحام منك، اللي جنب كله هيطلع مية واحدة زي ما حضراتكم شايفين. طول ما الاتنين شغالين بالطريقة دي، واحد بيرمي في جزء والتاني بيروح يقطع في الجزء التاني، صعب جدا طبعا تعمل لحام منك. حتى لو الجو حر وفي هوا شديد ما تقلقش خالص، بتبدأ تقطع. هو يفضل طبعا ان انت بتبقى قافل الشبابيك مفيش هوا، بحيث ان انت تشتغل براحتك. بنبدأ نمشي في نفس الطريقة، وأول حاجة بتعملها طبعا بتعمل اللحام زي ما حضراتكم شفتوا، بحيث ايه اللحام ده أول حاجة ممكن ينشف، فانت بتبدأ حد يرمي وانت تعمل اللحام الأول وتبدأ تقطع الباقي زي ما حضراتكم شايفين. تبدأ بالملك تقطع لحد ما تبقى الحائط كله شكل واحد. وبعد كده بعد ما بينشف بنبدأ نشيل التيب اللي على الستيل زي ما حضراتكم شايفين، وطبعا الشكل هيبدأ يظهر وتقطيع القطيفة واضح قدام حضراتكم. الجنزري مع الذهبي طبعا أكثر من رائع. بنبدأ نشيل التيب بتاعنا وبيبدأ الشكل يظهر، طبعا حاجة جميلة جدا. اللون الجنزيري مع الذهبي طبعا حكاية. بنبدأ نشيل كل التيب اللي على الستيل زي ما حضراتكم شايفين. طبعا بيبقى فيه مرمات بسيطة، بتجيب قلم رسم صغير وبنبدأ نلم كل العيوب اللي ظهرت من التيب، بحيث اللي انت تفنشه ما يبقاش فيه اي غلطة زي ما حضراتكم شايفين كده. بنبدأ نلم أي غلطة في التيب أو أي عيب في التيب، وبيظهر زي ما حضراتكم شايفين كده الشكل، حاجة جميلة جدا. أتمنى تكون الفكرة والديكور عجبكم، ولو عجبك الديكور وانت مش مشترك في القناة، اشترك في القناة وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. أشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم إن شاء الله.